لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمه بلايك وتكتب كومنت، ده بيساعدنا نعرف رأيك وبيشجعنا نعمل فيديوهات أكتر. كمان الدعم بتاعك بيخلي الفيديو يوصل لناس غيرك، فلو حابب تشارك الفيديو مع أصحابك ده هيكون ليه تأثير كبير. وبالنسبة لمجموعة البريسيتس اللي كتير منكم طلبها مني هوفرها قريب جدا، بلس هعمل ورك شوب اوفلاين برايفت وده بناء على طلبكم. والتفاصيل أكتر ابعت لي مسج على انستجرام واللينك في وصف الفيديو.